بيتنا عامر، من تقديم لما شطارة، متابعة وتنسيق هدي الأبو وندي. صباح الورد مستمعينا الكرام، وأهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج بيتنا عامر، وبنرحب بكل المتابعين والمستمعين اللي أكيد بيسمعونا عبر أثير إذاعة الجامعة الأردنية عبر التردد 94.9 FM. بنحييكم من أي مكان بتسمعونا منه، سواء من داخل الأردن أو من خارجه أو من أي منطقة أنتم موجودين فيها. دائما بنحيي مستمعينا اللي بيتابعونا أكيد من خارج الأردن من خلال الرابط jufm.ju.edu.jo. احنا معكم دائما 3 أيام بالأسبوع، كل اثنين وثلاثاء وخميس الساعة 11 صباحا. وبنذكركم بتقدروا ترجعوا على صفحاتنا على الفيسبوك أكيد، وتسمعوا حلقاتنا عبر صفحة إذاعة الجامعة الأردنية. مستمعينا الكرام، أنا معكم من خلف المايك لما شطارة. بنحييكم دائما، وأكيد بنحكي بمواضيع مختلفة ومواضيع منوعة في برنامج بيتنا عامر، ونتمنى دائما الفائدة للجميع. مستمعينا يعني بنرحب دائما بفريق عمل برنامج بيتنا عامر، من الهندسة الصوتية الزميل أمجد النجداوي، ومن التنسيق والمتابعة الزميلة هديل أبو وندي. أهلا وسهلا بكم. مستمعينا الكرام، اليوم يعني في عنا عدة مواضيع نحكي فيها بحلقتنا، واخترنا لكم يعني موضوع حساس، وهو وسطية التربية ما بين التدليل والقسوة لأطفالنا، وطريقة تربيتهم والحزم بدنا نقول في هذا الموضوع. أيضا اخترنا لكم موضوع عن المكملات الغذائية، قديش في إلها فوائد وقديش في إلها خطورة عند الاستخدام العشوائي بدون وصفة طبية. كمان رح نحكي كيف ممكن نحافظ على البيئة، وأيضا نتطرق لموضوع الرسالة اللي وصلت لكل شخص فينا، وهي عقوبة رمي النفايات والغرامات اللي رح تكون يعني على كل شخص بيقوم بعدم يعني الحفاظ على البيئة بشكل عام. مستمعينا الكرام، اليوم رح نحكي عن وسطية التربية ما بين التدليل والقسوة على الأطفال، وكيف ممكن الآباء والأمهات إنهم يستخدموا أسلوب يعني منطقي لتربية أبنائهم. اليوم أكيد إحنا بنحب أطفالنا مستمعينا الكرام، ونحب نشوفهم دائما مبسوطين وناجحين، وأكيد بذكرونا بطفولتنا وببداية حياتنا، ومنراجع كيف كانوا أهالينا يعني في عندهم شوية من القسوة بالتربية. ولكن إحنا اليوم نتعامل مع جيل جديد، ويعني طبيعتهم بتكون مختلفة أكيد عن جيلنا، وكل جيل بيختلف عن جيل فعليا. مستمعينا يعني أكيد كل واحد منكم كأب أو أم يعني عنده حيرة في موضوع كيف ممكن أنا أخلي ابني هو ناجح، كيف أستخدم معاه أسلوب، هل فعلا أنا أستخدم أسلوب التشجيع، ولا أحط قوانين صارمة في البيت لحتى تخدمه بالمستقبل وتقويه، ولا أنا دائما في صراع كأب. يعني تغيرت الأمور مستمعينا، وعندنا أساليب كتير اليوم، ولكن فعليا الآباء والأمهات بيكون في عندهم حيرة ما بين اختيار يعني القسوة وما بين إنه يدللوا أطفالهم. السؤال اليوم يعني كيف ممكن إحنا نبتعد عن إنه نسبب لابننا مثلا عقدة نفسية أو مشاكل عاطفية. لازم فعليا يكون في عنا محددات بالتربية، ولازم تكون فعلا تربية أطفالنا بصورة سليمة، لأنه مثل ما بتعرفوا هي مسؤولية دينية ومجتمعية وحتمية كمان، والأعوام الأولى من عمر الطفل هي الأخطر. دائما بنحكي للحديث أكثر عن الطرق الصحيحة، ويعني معرفة كيفية يعني اختيار بدائل أيضا للقسوة والتعامل مع أطفالنا. لليوم نرحب بالدكتورة جيهان مطر، وهي أستاذ في النمو والتعلم من قسم علم النفس التربوي في الجامعة الأردنية. يسعد صباحك وأهلا وسهلا فيك دكتورة جيهان.
صباح النور، أهلين لما هلا فيكم. يعني اليوم عم نحكي عن موضوع فعليا موجود، وأكيد الآباء والأمهات دائما في حيرة دكتورة. كيف ممكن أنا أستخدم التربية الصحيحة لأبنائي؟ هل فعليا أنا أستخدم قسوة ولا أستخدم تدليل؟ فبدنا منك النصيحة اليوم. بالنسبة لهذا الموضوع، لما هو موضوع فيه مفاهيم خاطئة وشائعة، ومعظم الأهل نتيجة ردة فعل للتربية والضبط اللي تم استخدامه معهم، اللي هو نوع من أنواع التسلط، احنا بنعتقد انه الناس توجهوا للتساهل. اوكي، وهلا هذا النمط من الضبط ممكن يكون له نتائج سلبيه اكثر بكثير من الضبط المتسلط. طبعا احنا مش بحاجه للضبط المتسلط ولا بحاجه للضبط المتساهل. هلا خلينا نحكي بالاول ايش اهميه هذا الضبط، ليه احنا بنستخدم ضبط الديسيبلين مع اولادنا. طبعا احنا الهدف النهائي انه في المستقبل نوصل هذا الطفل لمقدره انه ينظم انفعالاته، نوصل المقدرة أنه ينظم ذاته ويستقل بطريقة ممكن أن يكون فيها راشد، يعتمد على نفسه. لكن الموجود عند بعض الأهل أنه الضبط هو عبارة عن تحكم غير مقبول، وهذا كلام غير صحيح. هلا إحنا بنعتقد أنه الضبط يجب أن يحتوي على بناء واضح، على أساسه إحنا بنعطي يعني مجموعة من المعلومات للطفل حتى يتعلم ما هو الصحيح وما هو الخاطئ، وهذا أساسي. لكن بنفس الوقت يجب أن يكون مدعوم بنوع من الحب والدفء والحنان. هذا لا يعاكس عملية الضبط والتحكم. بالتالي أنا كتنشئة للطفل بحاجة لأني أستخدم التعزيز الإيجابي، وبحاجة لأني أستخدم التأنيب اللفظي في بعض الأحيان للسلوكات غير المرغوبة. أوكي، هلا المشكلة فيما يتعلق بالتساهل إنه الطفل لديه حب وحنان هائل، ولكن ليس لديه أي بناء واضح يستطيع أن يقوم بمجموعة من السلوكات وفقا لها، فهو بحاجة لأن يتعلم الحدود. وأنت طبعا في التساهل لا تعلم الحدود، فبالتالي المخرجات للنمو قد تكون سلبية. الأطفال يستطيعون أن يستخدموا الطاعة في مراحل عمرية مبكرة. تخيلي من عمر 2.5 ل3 سنوات نستطيع أن نبدأ بالضبط بطريقة إيجابية. طبعا هناك عدة طرق للضبط، هذا اللي ما بيعرفوه الأهل، إنه طرق الضبط المطلوبة هي ليس العقاب وليس التسلط وليس التأنيب بمعنى الإهانة اللفظية والانفعالية. احنا بحاجة لتوضيح الأسباب للأطفال لماذا لا يجب أن نقوم بهذا السلوك أو نقوم بالسلوك المناسب. وبالتالي أنت بحاجة لبعض الوقت لتقديم مع طفلك حتى توضح له لماذا هذا السلوك مرغوب، لماذا هذا السلوك غير مرغوب، بس ببساطة. لكن الدعم والحب يجب أن يكون موجود. اللين سوف يفشل هذا الطفل في وضع حدود واضحة لسلوكه في المستقبل، وبالتالي سوف يفقد ثقته بنفسه ولن يستطيع أن يقوم بتنظيم ذاته أو انفعالاته. وهذا طبعا سوف يعيق عملية الاستقلال والوصول إلى راشد فعلا مرغوب أن يكون بهذه الشخصية. فبالتالي احنا بنعتقد أنه التربية تحتوي على معرفة وسلوكات وانفعالات. السلوكات هي ممارسات الضبط، واحنا لازم نتواصل مع أطفالنا بطريقة نحترم فيها هذا الطفل وعارفين شو حقوقه، لكن لازم نعلمه الخطأ من الصواب. فبالتالي يجب أن يكون هناك اعتدال. وإذا بتحبي أعطيك المصطلح اللي إحنا بنستخدمه، أن نكون حازمين ولكن بنوع من الحب والدفء. الحزم لا يعني التسلط. التسلط شيء مختلف تماما. التسلط هو أن تقوم بوضع مجموعة من القرارات بشكل تسلطي دون أي مناقشة مع الطفل وتعاقب هذا الطفل، هذا غير مطلوب كمان. فبالتالي الحزم لا يعني أن تكون متسلط، والتساهل لا يعني أن تكون تربيتك ومخرجاتك ناجحة، هذا سوف يؤثر سلبيا على الطفل. بس خليني أحكي لك الدراسات شو حكت بالنسبة للتساهل، إن مخرجاتها أسوأ بكثير من التسلط. تعرفي ليه؟ لأنه في التسلط ما في دفء كافي وحنان، لكن في عبارة عن ضوابط واضحة للطفل بتعلمها. أما التساهل حب وحنان، بحبك نعم واعمل بدك إياه، لكن بالأخير هو ما تعلم السلوك الصحيح للأسف. صحيح. إذن يعني لازم نحمل العصا بالنص، إحنا مثل هيك ما بنقول بالعامية. نعم، بس إنه يتعلم كمان طرق الضبط المناسبة، لأنه في أكثر من طريقة ممكن تكون إيجابية وفعالة. دكتورة، اليوم لو أنا كنت شخص متسلط مثل ما حكيتي يعني، وكنت يعني دائما أنا في حالة غضب مع أطفالي، ويعني أنا يعني فعليا أنا شخص قاسي سواء أب أو أم. اليوم يعني لو كان عندنا القسوة موجودة في المنزل، يعني هذا الطفل نفسيته كيف رح تكون؟ هلا خلينا نحكي عن مخرجات النمو المتوقعة فيما بعد. أوكي؟ أول شيء يعني سيتكون لديه اتجاهات إيجابية نحو الغضب والسلطة، وبالتالي الانفعالات السلبية وحدة الطبع الموجودة عنده قد لا سمح الله يعني تخليه إنسان غير قادر على ضبط ذاته في المستقبل، يصل إلى ما يريد بطريقة العقاب، ويمكن أن يكون هذا الطفل في المستقبل جانح
يعني ممكن أن يتحول إلى إنسان ممكن أن يستخدم مجموعة من الطرق اللي فيها نوع من القسوة مع الآخرين، وبالتالي مش هي المخرجات اللي أنا بتوقعها من الطفل. أنا بدي طفل يكون بينظم انفعالاته، مستقل، لكن في نفس الوقت لديه انفعالات إيجابية، لديه انفعالات تتعلق بالشعور بالأمان، بالفرح، بالفخر، وليس استخدام الغضب. أنت نموذج لابنك، عندما تكون متسلط فهو سوف يتعلم هذا التسلط وسوف ينقله إلى المجتمع الخارجي. نعم. وهذا غير مقبول. نعم دكتورة، كمان يعني ممكن كمان يتساءلوا يقولوا إحنا متى ممكن نستخدم فعليا القسوة؟ يعني ممكن إنه الطفل يكون ارتكب شيء يعني خاطئ، ممكن إن إحنا بدنا يعني نعلمه مثلا الأدب زي ما بيقولوا بالعامية برضه. هل فعليا أنا لازم أكون شخص قاسي؟ أبدا. هلا استخدام العقاب بطريقة مناسبة ووضع استراتيجيات العقاب مع الطفل بتخليه يلتزم فيها بشكل واضح. يعني أنت مش بحاجة لأن تتحكم بطفلك لكونه طفل صغير من خلال العقاب القاسي أو العقاب الإيجابي بنسميه، أن تضيف مثيرات سلبية للطفل. إحنا ببساطة قد نستطيع استخدام زي ما حكيت قبل شوي تأنيب لفظي بسيط، ونستطيع توضيح أسباب، ونستطيع أن نحرم الطفل في بعض الأحيان من بعض المعززات المناسبة للطفل حتى نستطيع أن نتحكم بالسلوك، وهذا يسمى بالعقاب السلبي وليس الإيجابي. أن نخلص الطفل من بعض الأشياء المحببة بالنسبة له حتى يقوم هو بالسيطرة على سلوكه. وبالتالي إحنا مش بحاجة إنه نضرب ولا نصرخ ولا نأدب بطريقة التهديد أبداً. نعم. كمان دكتور، يعني في الجانب الآخر في آباء وأمهات دائما متساهلين، وأكيد في عندهم موضوع التدليل بشكل أو بآخر، يعني مثلا مدللين وموفرين لكل متطلباته وزيادة كمان، ومثل ما بتعرف يعني ممكن إنه آيباد، طلعات، رحلات، كل شيء موفرين له إياه، ولكن بالآخر ما بنلاقي هذا الطفل مثلا ناجح في مدرسته. فهون قديش بيأثر هذا الموضوع؟ هلا بالنسبة لهذا الطفل قد ما أنت رح تعطيه حب ودفء وحنان، وبنفس الوقت لا يوجد تحكم، لا يوجد مراقبة، لا يوجد بناء، لا يوجد روتين واضح من التعليمات يعطى لهذا الطفل حتى يتعلمه، عند وجوده في المدرسة لا يستطيع أن يتواصل اجتماعيا مع الأطفال الآخرين، لأنه هو الوحيد الذي لا يعي ماذا يعني النظام، هو الوحيد الذي لا يعرف كيف يتصرف، فبالتالي سوف يفقد ثقته بنفسه. وشوفي قديش لو فقد ثقته بنفسه لأنه هو عاجز عن التحكم في سلوكه، لأنه عم بيشوف حاله مختلف عن باقي الأطفال، فبالتالي هذا بيدخله بنوع من أنواع انفعالات الشعور بالذنب وحدة الطبع. شوفي قديش ممكن يأثر على انفعالاته وسلوكه في المستقبل، وحتى تحصيليا نعم ممكن ما ينجز بالطريقة المطلوبة. نعم صحيح، يعني هذا وارد وموجود في مجتمعنا. وهذا هو المفهوم الخاطئ اللي تحدثنا عنه في البداية، لأن الكل بيعتقد أنه التساهل هي التربية المناسبة. لا أبدا، الحزم مع وجود الحب والدفء هي التربية المناسبة. وزي ما حكينا الضبط لا يعني العقاب الإيجابي أو العقاب في نوع من الضرب والتأديب والتهديد، لا، العقاب في عنده عدة استراتيجيات ممكن استخدامها. نعم. دكتورة، بدي أسألك كمان، يعني ممكن أنه يتبادر للمستمعين أيضا سؤال: هل الموضوع القسوة والدلال مرتبط بعمر معين، ولا فقط يعني إلى ما أشرت إليه أنه بعمر سنة وما فوق أنه نقدر إحنا نبلش فيه معهم بنظام الحزم؟ هلا شوفي، في دراسات حكت انه في كثير اهل ببلشوا بالديسبلين بالاشهر الاولى، وهي دراسات حديثه، لكن هو الطفل حتى ينمو معرفيا ويستوعب ايش اللي عم بيصير مش قبل ما يمر في مرحله بنسميها ما قبل العمليات، يعني سنتين ونص. هون لازم احنا نتدخل ونبلش نعلم الطفل الصح من الخطا، يعني في مرحله عمريه مبكره من عمره، يعني احنا ما بنتركه ليصير عمره 5-6 سنوات وبعدين بنبلش بنقول هلا بدنا نعلمه، لا ابدا. الطفل يستطيع أن يستوعب العديد من الأمور حتى لو كانت آلية الاستيعاب بالبداية، لكن مع الوقت ببلش يستوعب لماذا هذا السلوك خاطئ، لماذا هذا السلوك صحيح. هلا قبل ذلك في شيء كثير مهم، هو ما بيتعلق بالديسبلين، هو يتعلق في التعلق. يعني الأم التي تستطيع أن تكون علاقة إيجابية، أو الحاضن بغض النظر الأم أو الأب، مع طفلها من الأشهر الأولى، هذا الطفل بيكون عنده تعلق آمن وشعور بالأمان مع الأم. من هون ببلش هو فعلا يستجيب لتعليمات الأهل بطريقة إيجابية. فنعم، من البدايات الأولى إحنا ما بنحكي عن الديسبلين، لكن نحكي عن طريقة تعلق قد تكون أقرب للتعلق الآمن وليس غير الآمن. الأم الحساسة التي تستطيع أن تستجيب لطفلها بطريقة ذكية حساسة لحاجاته من هو صغير أشهر، نعم هذا الطفل سوف يكون أكثر قدرة على الارتباط مع هذه الأم وأكثر قدرة على التجاوب مع هذه التعليمات. نعم.
يعني دكتورة، بنتمنى من المستمعين والمتابعين يعني ياخذوا بنصيحتك أكيد، ويكون في عندهم شوية حزم مع دفء وحنان أكيد نعم. بالتربية. ويعني اليوم نصيحتك في نهاية يعني الفقرة ونهاية الحديث الطيب معك أنا عين. بحكي للأمهات والآباء، الحب لوحده لا يكفي. نعم. يعني أعطوا أولادكم قد بدكم حب وحنان، لكن التربية الأساسية هي أن تعلم طفلك ما هي الممارسات مناسبة، كيف يتصرف ويتحكم بسلوكه بطريقة مناسبة. نعم. ما تخافوا بأنه أنتم تكونوا حازمين مع أطفالكم، لأنه أنتم عم بتعلموا أطفالكم فعلا تكونوا في المستقبل شخصية قادرة أن تستقل وتنظم ذاتها. نعم. على العكس تماما. نعم، جميل. يعني أنا بتشكرك جزيل الشكر دكتورة جيهان مطر، وأنت أستاذ في النمو والتعلم من قسم علم النفس التربوي في الجامعة الأردنية. أهلا وسهلا فيكي، إن شاء الله بيتك بضل عامر يا رب بالمحبة. يعطيكم ألف عافية. أهلا وسهلا. هلا. مستمعينا الكرام، أيضا اليوم نسلط الضوء على المكملات الغذائية، وأكيد هناك خطورة وهناك فائدة، ولا بد من تسليط الضوء على هذا الموضوع، وأيضا أخذ الفائدة ومعرفة على ماذا تبنى هذه المكملات الغذائية. هل هي مكونات فاعلة؟ هل لها تأثيرات مفيدة؟ هل لها أيضا مضار للجسم؟ هل فعليا هناك آثار جانبية غير متوقعة عند الأشخاص الذين فعليا يتناولون هذه المكملات؟ وأيضا يعني هل هناك أي أذى فعليا ممكن أنه يوقع على جسم الإنسان؟ وأيضا العديد من التساؤلات والعديد من الأفكار التي دائما يعني تشغل بال المتابعين والمستمعين. للحديث أكثر عن المكملات الغذائية نرحب بالدكتور خالد السماعيل، وهو رئيس قسم التغذية والتصنيع الغذائي في كلية الزراعة في الجامعة الأردنية. يعطيك العافية ويسعد صباحك. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيك دكتور خالد. الله. يعني موضوع المكملات الغذائية دكتور، هل فعليا تعطى بوصفات طبية أم عشوائية؟ هي الأصل أن تعطى من خلال وصفات طبية يعني. نعم. لكن حاليا في عنا حقيقة عشوائية باستخدامها. نعم. يعني كل واحد حسب ما بيسمع من صديقه ومن جاره ومن هذا فهو بيلجأ إلى هذه المكملات الغذائية. نعم صح. لكن هي يجب أن تكون تحت إشراف طبي حتى نأخذ منها الفائدة ونتجنب مضارها يعني. نعم. نعم. دكتور، أيضا يعني بنلاحظ موضوع المكملات الغذائية موجود أكثر عند الأشخاص مثلا الرياضيين، فبيعتبروا أنه لازم يأخذ مكملات غذائية حتى يرفع مثلا نسبة البروتين وما إلى هنالك. هل فعليا الرياضيين بيحتاجوا لمكمل غذائي دائما؟ هي مش دائما. هي إذا كانت الوجبات الغذائية اللي بيتناولها مدروسة وتحتوي على كل العناصر الغذائية، نعم. فلا أعتقد أنه بحاجة إلى، وإذا بحاجة إلى كميات قليلة على أساس تحسن من الأداء. نعم. تحسن من أدائه يعني. نعم. دكتور، أيضا يعني الفئات اللي ممكن تحتاج للمكملات الغذائية، هل هناك مثلا أعمار معينة؟ نعم، هي عادة تعطى للي أعمارهم فوق 50. أنه بكون عندهم أحيانا سوء تغذية أو أمراض أو غيره، فممكن جدا هذول يعني يتم تزويدهم بالمكملات الغذائية. أو ممكن أحيانا عند الأطفال اللي عندهم نقص مثلا في عناصر غذائية. نعم. يعني مثلا نقص B12 أو فيتامين D أو فيتامين ه، هذول ممكن أحيانا نعطيهم مكملات غذائية. نعم. لكن زي ما حكينا تحت إشراف طبي. نعم. دكتور، أيضا يعني أنت ذكرت كبار السن، هل استهلاك بعض التداخلات الدوائية مع المكملات الغذائية بشكل خطر على جسم الإنسان؟ لا ممكن. ممكن بعض العناصر الغذائية تدمر الدواء نفسه، تحلل الدواء نفسه، وبالتالي يفقد قيمته. نعم. أو يفقد وظيفته. نعم. وبالتالي ليس كل ما نتناوله يجب هيك يعني يكون يعني بدون علم أو بدون استشارة طبية. نعم. وإلا قد يأتي إلى مفعول عكسي للإنسان. نعم. أيضا يعني دكتور، هل فعليا ممكن يسبب أي خطورة موضوع تناول بعض أنواع المكملات الغذائية بعد إجراء مثلا عمليات جراحية معينة؟ نعم. هاي ممكن يؤدي إلى أضرار صحة على جسم الإنسان أو بعد عملية أو خلال العملية. منها نعم. مميعات الدم، هاي
نعم. يعني ممكن بعض العناصر الغذائية الزيادة منها تؤدي إلى تميع الدم، وبالتالي بصير مشكلة عند المريض أو خلال العملية أو غيره. نعم. طيب دكتور، احنا يعني حكينا في أكثر من جانب، يعني ممكن يكون في عنا أضرار للجسم وخطورة أكيد على الجسم، ولكن اليوم يعني الآثار الجانبية لاستخدام المكملات الغذائية شو هي؟ كثير هي يعني قد لا تحصى، ولكن بعطيك أمثلة أنا على نعم على مدار الزيادة. إذا كنا مثال على ذلك، إذا أخذنا كميات كبيرة من فيتامين B6 مثلا، نعم. مع أنه مفيد، هذا ممكن يؤدي إلى ضرر للجهاز العصبي عند الإنسان. نعم. أعطيك مثال ذكاء آخر، يعني مثلا إذا كانت في كميات زيادة من فيتامين أ وفيتامين G وفيتامين ه، كل هاي ما هي فيتامينات مفيدة، لكن الكميات الزائدة هاي عند المرأة الحامل هاي ممكن تشكل خطر على الجنين. نعم. يعني وممكن تسبب أمور أخرى. وممكن كمان فيتامين ك، هذا ممكن يقلل من فعالية الأدوية اللي تستخدم كمميعات للدم. نعم. ففي عندنا يعني كثير من الأمور التي قد تتضارب مع الفائدة من استخدام المكملات الغذائية. نعم. يعني دكتور، احنا في ختام حديثنا معك نستخلص أكيد، ويعني المستمع أكيد من خلال حديثك لابد من الاستشارة الطبية في موضوع المكملات الغذائية. نعم. لأنها بتشكل خطورة على الجسم في استخدامها العشوائي من قبل أي شخص. نعم. فإحنا بنتشكرك. أنا عندي ملاحظة كمان. نعم تفضل. حتى المكملات الغذائية اللي احنا بنستخدمها يجب أن نتأكد منها نفسها، هل هي فعلا مكملات صحيحة ولا مزيفة. نعم. كيف ممكن دكتور احنا نميز؟ بده يتأكد منها إذا عليها يعني مصرح بها باستخدامها في الأسواق المحلية. نعم. يعني بده يتأكد منها، وإلا بصير في ناس تعملها بدون ما تعرض على وزارة الصحة مثلا أو على مؤسسة الغذاء والدواء. نعم. بدنا نتأكد إنه هاي فعلا مصرح باستخدامها في السوق المحلي. نعم. إذا لابد يعني التأكد من إنها نعم إنها ما بتضر أكيد الجسم، وأكيد يتأكد ممكن تكون مواد سامة وإحنا مش دارين يعني. نعم. إذا يعني نبتعد عن المحلات التجارية اللي بتقول في عندها مكملات غذائية، بتأكد من المصدر. نعم تحت رقابة مؤسسة الغذاء والدواء يعني. نعم. يعني دكتور، أنا بتشكرك، الله يعطيك العافية على المعلومات. كنت معنا الدكتور خالد السماعيل، وأنت رئيس قسم التغذية والتصنيع الغذائي في كلية الزراعة في الجامعة الأردنية. أهلا وسهلا فيك. حياكم الله، يا هلا بيك. مستمعينا الكرام، اليوم كمان بدنا نحكي عن البيئة اللي يعني بالنسبة للإنسان هي الإطار اللي بيعيش فيه، وأكيد يعني اللي بتحتوي أكيد على التربة والماء والهواء وكل عنصر موجود من المكونات حوله، وأكيد الكائنات الموجودة والأرواح. وأيضا إحنا بنحكي عن الإطار يعني من مظاهر شتى، منها الطقس والمناخ والرياح والأمطار والجاذبية وغيرها من الأمور المتعلقة بالبيئة المحيطة بكل إنسان. وأيضا نتحدث عن العلاقات المتبادلة ما بين العناصر الموجودة في البيئة. وزارة البيئة أطلقت يعني حملة وطنية للنظافة العامة تحت مسمى بهمتنا نحمي بيئتنا، واللي شملت محافظات المملكة بمختلف مناطقها، وبتشاركية أكيد مع الجهات المعنية الرسمية منها والمدنية، بهدف الارتقاء بالبيئة الوطنية، وأيضا الوصول الآمن إلى بيئة آمنة ونظيفة وخالية أيضا من كل الملوثات. وأيضا كمان بدنا نسلط الضوء على موضوع كلنا بكل تأكيد وصلتنا رسالة على أجهزتنا الخلوية مفادها طرح النفايات بصورة عشوائية يعرضك للعقوبات الواردة في قانون النفايات. للحديث أكثر عن موضوع البيئة وعن هذه الرسالة التي وصلت إلى أجهزتنا الخلوية، وأيضا عن الحملة التي أطلقتها وزارة البيئة، نرحب بالدكتور محمد الخشاشنة، وهو أمين عام وزارة البيئة. يسعد صباحك وأهلا وسهلا فيك في برنامج بيتنا عامر دكتور. شكرا ست لما، وإن شاء الله دائما بيتكم بظل عامر، وإذاعة الجامعة الأردنية دائما يعني صداها وكلمتها مسموعة، ويعني بتحث المواطنين على الحفاظ على
حماية البيئة بكل عناصرها. صباح الخير. نعم، صباح الورد وأهلا وسهلا فيك. واليوم يعني بنتحدث معك عن اليوم عن كيف نرتقي ببيئة نظيفة دكتور، وما هي الأهمية التي تكمن في ذلك؟ شكرا مرة ثانية لست لما ولإذاعة الجامعة الأردنية على هذه الفرصة. وبالمناسبة يعني الجامعة الأردنية إن شاء الله يعني ممكن يكون لها دور كبير، وكان لها دور كبير أم الجامعات الأردنية في المحافظة على البيئة من خلال تخريج أفواج الطلاب بمختلف التخصصات اللي بيحافظوا على البيئة، سواء كانت اللي هي التخصصات الهندسية أو الطبية أو الإنسانيات أو كل هاي الأمور. الحقيقة يعني وزارة البيئة يعني أطلقت كما تفضلتي الحملة الوطنية للمحافظة على البيئة والحد من ظاهرة الإلقاء العشوائي تحت رعاية دولة رئيس الوزراء يمكن قبل أسبوعين. وإحنا لا زالت الحملة متواصلة يعني، وركزنا في هذه الحملة الحد من الإلقاء العشوائي وتفعيل المواد القانونية اللي لها علاقة بتغريم اللامبالين والناس اللي وهم قلة اللي هو بعملية الإلقاء العشوائي الذين يقومون، والمستهترين الذين يقومون بالإلقاء العشوائي للنفايات هم قلة كما أشرت له. لكن أنه وجدنا أنفسنا أن نحن بحاجة إلى مواد قانونية لردع مثل هؤلاء الناس اللي للأسف يعني انتمائهم للبيئة اللي بيعيشوا فيها ضعيف. نتمنى انه يعني نرتقي في هذول الناس، او انه يعني انهم يرجعوا لصوابهم ويتوقفوا عن ظاهرة الإلقاء العشوائي. بكل الأحوال الجامعة الأردنية يعني واحنا قمنا بمخاطبتها في فترة سابقة للحقيقة انه بوضع مسارات إجبارية او مساقات إجبارية في ضمن الخطط الدراسية تبعتهم اللي هي للطلاب اللي هي للخدمة الاجتماعية. انهم الطلاب لما بيقوموا بتنظيف المكان اللي هم بيعيشوا فيه، سواء كانت قاعات صفية، ساحات الجامعة، المزارع المرتبطة بالجامعة، المناطق القريبة على الجامعة، بصير في انتماء أكثر وبصير في قرب أكثر للمكان وللبيئة اللي احنا بنعيش فيها. البيئة اللي احنا بنعيش فيها هي كل شيء كما تفضلتي، هو الهواء الذي نتنفس، الماء الذي نشرب، التربة التي تنبت لنا الغذاء، يعني هو كل شيء. فلذلك انه المحافظة عليها هو واجب على كل واحد منا، مش بس واجب وزارة البيئة او واجب الحكومة، لا، كل فرد عليه مسؤولية. الجامعات عليها مسؤولية تنشئ اللي هو يعني جيل قادر على انه يحافظ على البيئة، وانه يبث الروح المعنوية العالية للمحافظة على البيئة. والحقيقة انه يعني هذا جزء اصلا من ديننا ومن ثقافتنا، انه المحافظة على البيئة وعدم الإلقاء العشوائي للنفايات. فلذلك احنا يعني مشان نذكر اللي هو اطلقنا هذه الحملة بشكل متزامن في كافة انحاء المملكة، مشان نقول للناس يا عمي بجوز إذا كنتم مش منتبهين توقفوا عن الإلقاء العشوائي للنفايات، بس اللي منتبه وقاصد هذا الإلقاء سيكون له الأمن العام اللي هو يعني جاهزين أنهم يخالفوا. ووضعنا اللي هو مواد قانونية من خلال القانون الإطاري لإدارة النفايات لمخالفة هؤلاء الأشخاص المستهترين. قيمة المخالفة للمرة الأولى 50 دينار وتضاعف في عند تكرار هذه المخالفات. نعم دكتور محمد، ما توصيات وزارة البيئة في صدد عودة الطلاب للتعليم الوجاهي بشكل عام سواء في الجامعات أو في المدارس؟ أول شيء يعني توصياتنا لأبنائنا الطلاب إنهم يلتزموا بإجراءات السلام العامة، موضوع التباعد الجسدي، موضوع ارتداء الكمامة، القفازات، إنهم يعني يلتزموا بكل هاي الإجراءات الوقائية اللي إحنا يعني بنحب إنهم يحافظوا على صحتهم وصحة المجتمع. هم هذول أغلى شيء إحنا بنملكهم وأبنائنا، يعني سواء كانوا له على المستوى المدرسي أو المستوى الجامعي. فيعني بنطلب منهم نترجاهم إنهم يعني يحافظوا على حالهم ويحافظوا على صحتهم، وبالتالي يحافظوا على المجتمع اللي هو بإجراءات اللي هي السلام العامة، التباعد الجسدي، ارتداء القفازات، اللي هي استخدام المواد التعقيم، كل هاي الأشياء. هاي من ناحية صحية. أما من ناحية بيئية
كمان بنطلب منهم وبنوجه رسالة إنهم نبلش اليوم صفحة جديدة، إنه نحافظ على المكان اللي إحنا بنروحه سواء مدرسة أو جامعة أو كلية، أينما كانوا، إنه يكون المكان نظيف وما نلقي لا قصقصة ورقة ولا يعني ورقة صحية ولا يعني أي شيء، باكيت شيبس اللي هو على الأرض، أي نفاية اللي هو يعني خلينا نقول لازم نحطها بالمكان المناسب ونورجي إنه إحنا قادرين إنه ننهض ببلدنا ونجعلها دائما نظيفة ونستجيب لنداء الوطن، إنه ونعزز انتمائنا. وهذا هو احنا الجيل اللي احنا بنعول عليه بصراحة. وبنتمنى انه يعني يستجيب لنداءاتنا ويحافظ على المكان نظيف. وبحب اذكرهم انه احنا ابائهم هذول الطلاب، احنا كنا زمان بانفسنا كنا ننظف الصف المدرسي والساحات المدرسة، كل يوم مننا 2 كانوا يتأخروا كنسوا الصف وكنسوا اللي هو المجموعة كلها، الساحات المدرسة كلياتها، وما كان في حدا يخدمنا، احنا نخدم انفسنا. فلذلك كان الانتماء بجوز يكون أقوى من هسه، وإن شاء الله إنه يكون هلا أقوى. إحنا فلذلك بنقول إنها هاي هي البيئة اللي أنتم بتعيشوا فيها، يعني الإنسان اللي مش معاكم ما بيعيش فيها، لذلك لا يتأثر هو بصورة مباشرة على إنه تلويث البيئة وإلقاء النفايات فيها. هاي هي البيئة اللي الصحية اللي أنتم بتعيشوا فيها. فلذلك يعني بنتمنى عليكم إنكم تحافظوا عليها نظيفة خالية من التلوث حتى تنعموا بأجواء صحية، ويكون اللي هو يعني الجو العام اللي هي للتعليم جو مثالي، اللي هو مشان تتلقوا التعليم وتنهلوا من المعرفة بشكل يعني جيد وبالقدر الأعلى الممكن. نعم. أيضا في نهاية هذا اللقاء دكتور محمد، يعني هناك تساؤلات من العديد من المتابعين والمستمعين حول موضوع تخزين وإتلاف المواد الكيميائية، كيف نحافظ على هذه البيئة؟ يعني هو بطبيعة الحال الأجهزة التعليمية عندنا سواء على المستويات المدرسة والجامعات بمختلف مختبراتها، سواء كانت مختبرات الكيمياء أو البيولوجيا أو الطب أو إلى آخره، كلياتهم بيستخدموا اللي هو مواد كيميائية. المواد الكيماوية بطبيعة الحال لها يعني صفات خطرة، فلازم ننتبه إنه على هاي الصفات الخطرة. في وثيقة دائما مرافقة لأي مادة كيميائية بتكون بالمختبر بسموها لائحة السلامة الكيميائية، وبالإنجليزي بسموها MSDS Material Safety Data Sheet، اللي هي لائحة السلامة الكيميائية. بيكون مشروح فيها بالضبط كيف نتعامل مع هاي المواد الكيميائية من حيث اللي هو التخزين، التداول، لما نيجي نجري التجربة، المخلفات اللي بتطلع من هاي التجربة وين نخزنها، كيف نضعها، شو الحرارة المناسبة، انه كيف احنا لازم اللي هو يعني نتعامل معها بحذر الصفات الخطورة اللي موجودة بهاي المادة. فبتمنى من طلابنا الأعزاء اللي هم المستقبل وهم أكيد واعيين إنه في وثيقة إرشادية للتعامل مع أي مادة كيميائية، إنهم ينتبهوا قبل ما إنهم يتناولوا هاي المادة ويشتغلوا فيها، يتفرجوا على هاي لائحة السلامة الكيميائية، وبيشوفوا دايما في ملصق اللي هو على أي عبوة مادة كيميائية يتفرجوا على الاسم العلمي، حتى لو ما يعني مش موجودة متاحة بالمختبر أو بالمكان اللي بتكون موجودة فيها، بيعملوا عليها سيرش أو بحث اللي هي لائحة السلامة الكيميائية لهاي المادة، تطلع لهم كل المعلومات اللي موجودة عنها وبكل اللغات المتاحة، حتى إنه إحنا نحافظ على صحتهم ونحافظ على البيئة. لأنه انسكاب أو تسرب المواد الكيميائية إذا ما أثرت عليهم بصورة جسدية مباشرة، اللي هي ممكن اللي هي عمليات الجروح أو الإتلاف أو يعني متفاوتة قد تكون هذه الإصابة، إذا ما أثرت عليهم واللي لا نتمنى أن يحدث ذلك، إذا تسربت كمان للبيئة، إذا كبيناها أيضا اللي هي تأثيراتها كثير كبيرة، سلبية كبيرة، بتأثر على المياه الجوفية، بتأثر على التنوع الحيوي، بتأثر على اللي هي سلامة المياه والغذاء، اللي بعدين برد ينعكس علينا إحنا كبشر وعلى مستوى صحتنا والمكان اللي إحنا بنعيش فيه وأمانه وسلامته اللي هو من ناحية بيئية وصحية. صحيح. يعني دكتور محمد، يعني كما تفضلت، يعني نتمنى من المستمعين والمتابعين وأكيد طلابنا من المدارس أو بالجامعات أو أي مكان، أي فرد فينا، أي إنسان يحافظ على البيئة من خلال كل الكلام اللي تفضلت فيه. أنا بتشكرك جزيل الشكر، كنت معنا الدكتور محمد الخشاشنة وأنت أمين عام وزارة البيئة. يعطيك العافية، نورتنا في برنامج بيتنا عامر، وإن شاء الله بيتك دائما عامر بالعطاء والمحبة يا الله. تسلمي، شكرا لك ولإذاعة الجامعة الأردنية. أهلا وسهلا فيك.
أهلا بك، هلا مع السلامة، يا هلا. مستمعينا الكرام، وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم، وبنتمنى يعني تكون نالت إعجابكم، وأكيد استفدتوا من المواضيع اللي عم نطرحها، وبنتمنى من كل شخص فيكم بحب يتواصل معنا عبر صفحة إذاعة الجامعة الأردنية ويقدم أي يعني مقترح بتناوله عبر هالبرنامج أكيد، وبحب نطرح موضوع معين بهم الأسرة بهم المجتمع ككل. مستمعينا بكل تأكيد إحنا معكم 3 أيام بالأسبوع، كل اثنين وثلاثاء وخميس الساعة 11 صباحا. ما تنسوا موعدنا في مواضيع أكيد كتيرة ببرنامج بيتنا عامر، ودائما إحنا بنوجه الشكر لكل شخص عم بيتابعنا وكل شخص عم بيسمعنا، سواء عبر أثير إذاعة الجامعة الأردنية 94.9 FM أو من خلال الرابط jiufm.ju.edu.jo. بنتمنى مستمعينا الكرام نكون يعني بحلقتنا اليوم يعني كنا خفيفين الظل أكيد، واستفدتوا من جميع المعلومات من خلال ضيوفنا اللي بنستضيفهم بحلقات برنامج بيتنا عامر، وبنتمنى بيوتكم تضلها عامرة بالمحبة ومزدهرة ب يعني الحب والعطاء. وكمان أكيد بنشكر فريق برنامج بيتنا عامر، الله يعطيهم العافية على إعداد الحلقة، وأكيد من الهندسة الصوتية كان معنا الزميل أمجد النجداوي، ومن التنسيق والمتابعة الزميلة هديل أبو وندي، ومن الإشراف العام على الإذاعة الدكتورة جمانة الزعبي، ومن إدارة البرامج الأستاذة لبنى العلوين، وأنا كنت معكم أكيد من خلف المايك لما شطارة. إلى اللقاء. بيتنا عامر من تقديم لما شطارة، متابعة وتنسيق هديل أبو وندي.